Subscribe our channel Al Sayyid Quran Academy and press the bell icon. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm Qari Abu Sa'id from Al Sayyid Quran Academy. Today inshallah we are going to start page number 17. Lesson number 9 part 2. Second part, okay? So before starting the video, if you or any of your family members are interested to learn Quran online, the number that is visible on the screen, you can contact us through WhatsApp. So without wasting time, we start our lesson. Dear viewers, if you remember, in a previous lesson, I told you some kind of huruf maddas. I hope inshallah you learn these kinds well. But here I am going to tell you about Ra. I think many times I told you about Ra, but again I am going to remind you this as well. Whenever Fatha or Dhamma comes on the Ra, then we read this Ra in bold sound, okay? Whenever Kasra comes below the Ra, then we read this Ra in a light sound, okay? Remember this thing. Okay, let's start. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طا فتحة طا عين ألف فتحة ع طاعا ميم كسرتين من طعام وقف طعام عين فتحة ع ذال ألف فتحة ذا عذا با ضمتين بن عذاب وقف عذاب عين فتحة ع طا ألف مد فتحة طا عطا همزة فتحتين أن عطاء وقف عطا غين ضمه ثاء ألف مد فتحة ثا غثاء همزة فتحتين أن غثاء وقف غثاء كاف كسراكي تا standing فتحة كتاب با فتحتين بن كتابا وقف كتابا كاف كسراكي را ألف فتحة را كيرا ميم فتحتين من كراما وقف كراما لام كسرة لي با ألف فتحة با لبا سين فتحتين سن لباسا وقف لباسا لام كسرة لي سين ألف فتحة سا لسا نون فتحتين نن لسانا وقف لسانا ميم فتحة ما همزة standing فتحة ماء با فتحتين بن مآبا وقف مآبا ميم فتحة ما تا ألف فتحة متى عين فتحتين عن متاعا وقف متاعا ميم ضمم طا ألف فتحة طا مطا عين كسرتين عن مطاع وقف مطاع ميم فتحة ما عين ألف فتحة ع مع شين فتحتين شن معاشا وقف معاشا ميم فتحة ما فا ألف فتحة فا مفا زا فتحتين زن مفازا وقف مفازا ميم كسرة مي ها standing فتحها مها دال فتحتين دن مهادا وقف مهادا نون فتحنا با ألف فتحة با نبا
تا فتحتين تن نباتا وقف نباتا واو كسرة في فا ألف فتحة فا وفا قاف فتحتين قن وفاقا وقف وفاقا ثا ضم ثو با واو ضم بو. I think here is sukun, okay, but they haven't written sukun, but here is sukun, okay. We join ba with waw. واو ضم بو ثبو را فتحتين رن ثبورا وقف ثبورا را فتح را سين واو ضم سو رسو لام كسرتين لن رسول وقف رسول شين ضم شو ها واو ضمه شوه دال ضمتين دن شهود وقف شهود قاف ضمقو عين واو ضمع قوع دال ضمتين دن قعود وقف قعود واو ضمبو جيم واو ضمجو وجو ها ضمتين هن وجوه وقف وجوه همزة فتحاء ثا يا كسرة أثي ميم كسرتين من أثيم وقف أثيم همزة فتحاء لام يا كسرة لي ألي ميم كسرتين من أليم وقف أليم با فتحة با صاد يا كسرة صي بصي را فتحتين رن بصيرا وقف بصيرا خا فتحة خا با يا كسرة بي خبي را فتحتين رن خبيرا وقف خبيرا را فتحة را حا يا كسرة حي رحي قاف فتحتين قن رحيق وقف رحيق شين فتحة شا ها يا كسرة شهي دال ضمتين دن شهيد وقف شهيد عين فتحة ع ضاد يا كسرة زي عزوي ميم كسرتين من عظيم وقف عظيم قاف فتحة ق را يا كسراري قري با فتحتين بن قريبا وقف قريبا كاف فتحة ك را يا كسراري كروي ميم كسرتين من كريم وقف كريم ميم فتحة ما جيم يا كسراجي مجي دال ضمتين دن مجيد وقف مجيد ميم ضمم حايا كسراحي محي طا ضمتين طن محيط وقف محيط نون فتحانا عين يا كسراعي ناعي ميم كسرتين من نعيم وقف نعيم يا فتحة يا تا يا كسرتي يتي ميم فتحتين من يتيما وقف يتيما يا فتحة يا سين يا كسرسي يسي را فتحتين رن يسيرا وقف يسيرا را ضمروا واو يا فتحة وي روي دال فتحتين دن رويدا وقف رويدا قاف ضمقو را يا فتحة ري قري شين كسرتين شن قريش وقف قريش عين يا كسراعي شين فتحة شا عيشة تا كسرتين تن عيشة وقف عيشة همزة لام فتحة ال ميم واو فتحة مو المو همزة inverted ضماء الموء دال فتحة دا الموءودة تا ضمة الموءودة وقف الموءودة. Page number 18.
ميم واو فتحة مو ضاد واو ضمة ضو مود عين فتحة ع موضوع تا ضمتين طن موضوعة وقف موضوعة ميم فتحة ما واو ألف فتحة و موا زا يا كسر زي موازي نون ضمانو موازين ها inverted ضمه موازينه وقف موازينه يا واو فتحة يوم ميم فتحة ما يوم همزة كسرائي يومئي ذال كسرتين ذن يومئذ وقف يومئذ. Alhamdulillah, we studied with Alhamdulillah, we studied with spelling. Now we are going to read without spelling as well. طعام عذاب عطاء غثاء كتابا كراما لباسا لسانا مآبا متاعا مطاع معاشا مفازا مهادا نباتا وفاقا ثبورا رسول شهود قعود وجوه أثيم أليم بصيرا خبيرا رحيق شهيد عظيم قريبا كريم مجيد محيط نعيم يتيما يسيرا رويدا قريش عيشة الموءودة موضوعة موازينه يومئذ. Alhamdulillah, we studied with spelling or without spelling as well. But at the end, I am going to ask you one question. The question is that if fatha or dhamma comes on the ra, how we can read then ra? The second, if kasra comes below the ra, then how we can read this ra?